مكانة العراقي في زمن حكم الملالي في العراق تقبيل أقدام الفرس. سنرى أحد من يسمونه بخدام الحسين، والحسين بريء من الذل والهوان الذي سنراه الآن، يقف وينادي على زوار وحجاج القبر المنسوب للحسين رضي الله عنه: هل من أحد يريد تضليق القدم؟ فيأتي إليه فارسي وغيره من الفرس أو من العرب، فيجلس هذا العراقي ليقبل أقدامهم ويتبرك بها ويغسل هذه الأقدام التي أتت للشرك بالله تبارك وتعالى. هذه الإهانة والذل تفعل باسم الحسين رضي الله عنه، لأن هؤلاء حجاج للحسين يريدون أن يكرموا هؤلاء الحجاج. هل رأيتم أحد من أهل المملكة يفعل هذا مع حجاج بيت الله تبارك وتعالى؟ الفرق بين أهل التوحيد وأهل الشرك في كربلاء: أهل التوحيد في المملكة يقدمون الكتيبات ويقدمون المعلومات ويعلمون الناس التوحيد بالكتيبات والأشرطة والتسجيلات لهؤلاء الحجاج حينما يأتون من العراق أو من إيران أو من غيرهم، يقدمون لهم التوحيد في صورة يسيرة، توحيد الله تبارك وتعالى. أما شيعة العراق يقدمون لحجاج قبر الحسين تقبيل الأقدام والتبرك بهذه الأقدام ومسح هذه الأقدام على وجوههم وعلى جبينهم. شاهدوا هذا الرجل يفعلها أيضا مع رجل فارسي ويقبل ويسجد على قدمه. ويفعلها ثالث مرة مع فارس آخر، يقبلون أقدام هؤلاء الفرس الذين سرقوا العراق وسرقوا خيرات العراق، يتبركون بأقدام هؤلاء الفرس الذين يشركون بالله ليل نهار. المصيبة أن يخرج المعمم أحمد الموسوي الهارب من المناظرات ومن قناة الصلقلقية ياسر الخبيث ويبكي ويمثل أمام أتباعه القطيع في الحسينية أنه يبكي ويقول: ورأيت هذا الذي هو خادم الحسين الذي يقبل هذه الأقدام، هذا وفقه الحسين، ليس بتوفيق الله، هذا بتوفيق الحسين وفقه، ويتمنى أن يكون مكان هذا الرجل. شاهدوا المعمم الهارب أحمد الموسوي الذي يتمنى أن يكون مكان هذا الرجل ليلعق أقدام الفرس المجوس ويتبرك بها. أحد من خدام الحسين صلوات الله وسلامه عليه كان واقفا في الطريق والزوار يمضون من بين يديه ومن خلفه ومن أمامه، وهو يقول: من أراد أن أدلكه، من أراد أن أخفف الألم عن رجليه. فجلس عنده 2 من الإخوة الإيرانيين لأنه كان كلامهم يوحى إلى ذلك، فعندما أخذ القدم اليمنى قبلها ووضعها على جبهته هنيئا له. تمنيت أن أكون مكان هذا الخادم الذي يقبل أقدام زوار الحسين، هنيئا له. تمنيت أن أكون مكان هذا الخادم الذي يقبل أقدام زوار الحسين، هنيئا له. هنيئا له أن وصل إلى هذه الدرجة، وأن وفقه الحسين، وأن وفقه الحسين، وأن وفقه الحسين. والله يا أحمد الموسوي أتحداك، لا تخف، لا أقول أتحداك في اتصال أو مناظرة، لأني ما كلمتك على صفحتك على الفيسبوك وقلت لي أنت رامي عيسى وسببتني ورفضت الاتصال مني، ويعلم الله ذلك ونشرت ذلك من قبل. أتحداك أن تقوم الآن أمام السنة والشيعة، أن تخرج في كربلاء في عاشوراء أو في 40 في أي يوم،
أن تخرج وتقبل أقدام هؤلاء الفرس المجوس وتتبرك بهذه الأقدام. أتحداك أن تسجد على أقدام هؤلاء. أنت كاذب. أنت تعلم أن القطيع الذي يجلس تحت قدمك في قناة السلقلقي ياسر الخبيث لن يجادلك في هذا، لأنهم يعلمون خلاص أنت سيد عندهم، لن يجادلوك. لكن أنت تعلم أنك كاذب، وأنا أتحداك. وخلاص أنتم كشف أمركم. أنتم من ضيعتم العراق، أنتم من ضيعتم كرامة أهل العراق، جعلتموهم يقبلون الأقدام، وخارج الآن تمثل أمام القطيع الذي يجلس تحت قدمك. يا ليتني كنت مكانه، هذا الذي وفق من قبل الحسين بالسجود على قدم هذا الفارسي، وتعترف أنه بيقبل أقدام الفرس المجوس. يا شيعي يا سني، هل تروا أحمد الموسوي سيقوم بتقبيل هذه الأقدام ويخسر رامي عيسى التحدي، أم أنه كاذب أفاك هارب من المناظرات وأيضا يكذب وضيع كرامة أهل العراق ولن يقبل أقدام أحد؟ الحكم لك أيها الشيعي العاقل.